السلام عليكم، كي دايرين؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. جيتكم بهذا الفيديو ديال العروض ديال بيم ديال غدا الجمعة ان شاء الله 29 نوفمبر. فاليوم الخميس كنحط لكم هذا الفيديو، غدا الجمعة اللي هو 29 نوفمبر، يعني هاد العروض راه جديدة. اللي بغات شي حاجة فتسكرينيها وتمشي لاقرب بيم حداها وتقداها وبالصحه والراحة. فاول حاجة حاطين لينا في هاد العروض ديال غدا ان شاء الله هو هاد ال couvre-lit ديال البنيتات وديال الوليدات. راه دايرين لينا 3 couleurs، دايرين لينا ال beige وال bleu وال rose، الثمن 199 درهم. وبالنسبة لهذا ال couvre-lit هذا كيجينا 3 pièces، فيه الغشا ديال المخدة، فيه ليزار اللي كيجي فوق le lit، وكاين ال couvre-lit الفوقاني. صراحة زوين. اللي عندها جوج وليدات غادي تاخذ ليهم جوج couvre-lit ات، سواء بنيته غتاخذ ليها اللون ديال البنيته او الوليد راه غتاخذ ليه اللون ديال الوليد. عندنا الطنجره هذه ديال الغطايه ديالها ديال الزاج والقياس ديالها 22 سنتيمتر. كما كتشوفوا هنايا الثمن على الشاشة 119 درهم، هذا هو الثمن ديال هاد الطنجره هذه. وداير لينا بزاف ديال الطنجرات بقياسات اللي هي مختلفة، هانتوما غادي تشوفوهم معايا دابا. عندنا طنجره، عندنا مقلة اللي هي بالغطايه، وعندنا طنجره واقيلا اكبر من هذيك اللي وريتكم اللي هي الثمن ديال 139 درهم. عندنا مقلة ب 89 درهم، كذلك عندنا مقيلات اللي هما غارقين ب 99 درهم والقياسات فيهم كتختلف. وكاسرونات، يعني اللي باغا الكاسرونات اولا المقالي والطنجرات راه غادي يكونوا غدا في بيم. وهنايا عندنا هاد الحقائب النسائية فيها 3 الالوان، ثمن 79 درهم. وهاد الصيكان هادو راه ديال الثوب. وكذلك عندنا هاد الشال هذا اللي كيدار على العنق ديال النساء طبعا، في اللون الاسود وقيله البيج، اما البيج ولا ال gris، فهادشي اللي بان ليا. و tondeuse 129 درهم، آلة الحلاقة. كذلك عندنا هاد الموزع الانترنت الثمن ديالو 179 درهم. voilà اللي باغي هاد موزع الانترنت اولا كما كنقولوا حنا الموديم اولا l'appareil ديال الويفي دايرة 179 درهم. وبالنسبة للفصل اللي حنا فيها الشتاء، يا ربي ترحمنا، حاطين لينا حتى المضوله، كاينين ديال الوليدات الصغار وكاينين ديال الكبار. بالنسبة للوليدات الصغار عندنا جوج اشكال كما كتشوفوا في الصورة، عندنا هاد الشويبه هذا، وعندنا واقيلا واحد البيج فيه رسومات. فهاد المظلة هذه كتبقى ب 24 درهم فاصلة 90 درهم، اي نقولوا 25 درهم. كذلك عندنا هاد البيجامه هذه للنساء 99 درهم. الالوان اللي فيها كما كتشوفوا ال mauve، ال bleu، ال beige وال rose. كذلك عندنا هاد القفازات هادو في هاد الالوان، وفيها les tailles، فيها ال S، ال M، L، XL. غير هي راه ماشي قطن، 100% بوليستير. بالنسبة لهاد المظلة هادي كذلك فيها جوج الوان، كتبقى ب 49 درهم. كذلك عندنا هاد القبعة هادي فيها les couleurs، صراحة زوينة عجباتني، وفيها les couleurs اللي هما زوينين ديال البنات، فيها l'orange، ال rose وال beige. صراحة الالوان اللي دايرين فيها زوينة. الثمن ديالها ب 30 درهم. وهنايا دايرين آلة إزالة الشعر ذات الحجم الكبير، الثمن ديالها كذلك 100 درهم، كتخدم بالحجر. هاد الآلة هادي صراحة ما عرفتش واش زعما زوينة، غادي تكون كتحيد الشعر مزيان. وعندنا هاد الوسادات هادو اللي القياس ديالها عفوا 45 سنتيم على 45 سنتيم، فيها لون واحد، كتبقى ب50 درهم. فبالنسبه للثوب ديالها غادي تكون بحال الشكل ديال الكاشمير، بحال ال tissu ديال الكاشمير. وهنايا عندنا كاميرا ديال تسجيل السيارة، كاميرا هذه ديال. ديال السيارات، يعني الناس اللي مولوعين بهاد les accessoires ديال السيارات، فكتبقى الثمن ديالها ب400 درهم. كاينه آلة إزالة الشعر أخرى دايرة 100 درهم، 99.90 درهم، فيها 3.7 فولت. كذلك فرشاة تنظيف الوجه والتدليك، عندنا جوج الأنواع، النوع الأول ديال السيليكون داير 60 درهم والنوع الثاني 50 درهم. واخر حاجة بقات لينا في هاد العروض ديال غدا ان شاء الله هي هاد الغطاء هادي اولا الكاشميره، غادي تكون بهاد اللوينات، فيها ال bleu، فيها ال gris، وفيها البيج والبيض، الثمن ديالها 125 درهم. كانوا هادو هما العروض اللي غادي تكون غدا ان شاء الله الجمعة 29 نوفمبر. اللي خدات شي حاجة بصحتها وراحتها. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. ولا عجبكم هذا الفيديو خليو لي les likes وتعاليق زوينه، وعلاش لا الا ما تخليوش ليا حتى abonner ديالكم، باش ان شاء الله اي فيديو تحط تشوفوه نتوما الاولى. وخليتكم على خير، بسلامه.